بسم الله الرحمن الرحيم. رسالة ملكنا الغالي الله يطول في عمره، الملك سلمان، وولي العهد الملك محمد بن نايف، والولي ولي العهد. نطالبهم مشاي رواتب الربات البيوت، وللمتخرجات اللي ما يعينون الريال، ولربات البيوت المساكين اللي الوحدة تفنى ما عينت الخمسة ولا العشرة تاخذ بها خبز. ما كل الأزواج يصرفون على أزواجهم، اللي زوجها بخيل واللي متزوجين عليها واللي الدنيا. والله يطول في عماركم، انتعاينون في وضعنا وان تمشون ان احنا في الدولة السعودية الله يعزها، غنية بالبترول وغنية ما شاء الله تبارك الله. وانتم حكامنا يا السعود ما انتم بتظلمون، وطالبين من الله ثم منكم تمشونا رواتب 1000 ريال في الشهر. المسكين تعاين ورا زوجها ما يعطيها حتى الخمسة والعشرة، والمدرسات الضعوف المتخرجات درسوا وكرفوا ما يعينون أحد يعطيهم شيء، مشوا لهم على 1000 ريال لين يتوظفوا. والله يحفظكم ويقوم نصركم ويعطيكم العافية. والله يعطي من نشر المقطع إن الله يبارك له في المال والحلال والعيال. والسلام عليكم.